مشروع اخويا غيطيح عليك ب 4200 درهم، 0 كيلومتر، غتديه وغتخدم به وغتصور فلوسها وغتصرف بها على عائلتك، في الاخر غتبيعها وتربح فيها ولا تبيعها باكثر من ثمنها. علاش smartphone هو كنشوفها بانني جبت لك مشروع، ما كنشوفش انك خصك تاخذ موتور ديال الضوء، انا كنعتبره هذا مشروع جبته لك وعطيته لك. اخويا العزيز انا déjà هي عندي خدامه، déjà خدام بها وعارف المزايا ديالها. هذه اليوم هو الناس ديال livraison، تصور معايا تخدم 4200 درهم غادي تمشي تليفري بها، هي 0 كيلومتر، غتليفري بها واحد 15 يوم 20 يوم غتصور فلوس، عندك 20 درهم في كل livraison. انا كنحتاج الدراري ديال livraison كيخدموا معايا. الموتور دابا صلي وذكر الله، نسى الموتور فابور، كتشارجي واحد الساعة المكانة تخدم بها نهار كامل. تصور معايا شحال غتاكل لك ديال الضو، يعني خصك تحسبها هكايا، هي راها موتور les amortisseurs تقل الحديد ديالها اللهم بارك، casque ديالك وخدم professionnel وسير مرتاح كاع. بغيتي تخدم professionnel وخدم بها la livraison، كل la livraison 20 درهم، وكل ما بعدات المسافة كتولي 30 درهم ديال livraison. تصور معايا الا كنتي كتخدم يوميا وكتخدم واحد 8 السوايع، فراه تبارك الله 15 يوم غتصور. déjà عندي الموتور فوليت كنخدم بها بشحال، هذا يعني ديالي قديمة، هذه هوته حقيقية ما كاينش فيها التفاش. صراحة انا جاب لي الله باش نتبحر. انا بالنسبة لي هذه البياسه هذه اخويا من بعد ما تمعنت في المزايا ديالها فاكتشفت بانها فابور. تصور معايا كتشارجا في واحد البطارية ديالها، صلي وذكر الله نساها، ب 4199 درهم، plus جديدة يعني كارطونه كتفتحها بيدي. انا جاتني بياسه فابور، اقل منافس في هاد la gamme هادي كدير 8800 درهم 9000. كنقول لك ما تضيعش هاد الفرصة هادي، اعتبرها فابور. انا سمع الكلاكسون، سمع هبطتي ال piquet راه ما غاديش تحرك كاع، بحال عندك طايماكس طلعتي ال piquet هانا كسيري اللهم بارك، جديدة كنهضروا على الكريطينه مفتوحة بالكارطون، les amortisseurs. بغيتي تخدم professionnel كدير لها البليكه ديالك هنا وتقطع لها حتى l'assurance. هانا شوف الروايد، شوف ليا الشنات، شوف لي اللهم بارك السلسلة هادي، شوف ليا البياسه كي دايرة، ها ال compteur ديالها كتمشي 60 كيلومتر في الساعة، contact ديالك انا كنعطيك double contact، الفرانات، اسمع لي الكلاكسون، اسمع لي النغمة، ها هو الضو شاعل فيه ال veilleuse، شوف ليا les amortisseurs ثقل غيهز تخمم، شوف ليا ال finition، شوف ليا الصح ديال الحديد، شوف البياسه كي دايرة. تصور معايا moteur électrique جديد كريطينه، ضرب لي على هاد السمية اخويا تيني توماس، اللي بغاو يبحثوا عليها ويعرفوها. بياسه هربانه professionnel، الكرسي كيهبط وكيطلع الا بغيتي تزيد فيه ولا تنقص فيه. انا اخويا سمعتي دابا الصوت ما بقاش كيتسمع، راه الا كان ال piquet ديالك هابط راه ما غاديش تحرك كاع بياسه. ها انت كسيري خذ راحتك، كاينش غرام د الاشكال. 60 كيلومتر في الساعة جديدة. شوف لي النغمة، شوف لي التقليعه اخويا. بالنسبة للدراري اللي بغى يمشي واقف راه كيمشي واقف، اللي بغى يمشي جالس كيمشي جالس، وبالنسبة للكرسي راه كيمشي على حسب داكشي اللي بغيتي نتايا. انا اخويا اللي ما شريت نزه المرايات اخويا غادي وتمزك ليا مزيان البنادم اللي جاي موراك. انا اخويا اسمع ليا الكلاكسون حسن ديال الطايمات، المرايات يعني بنادم اللي جاي موراك ولا اللي جاي في جنبك كتشوفو. بياسه professionnelle باش دوز الصيف بواحد الراحة، بنادم الله يحسن العوان، l'essence زاد، المازوت زاد، يعني باش تحرك باش تقضي الاغراض ديالك. احسن وسيلة كنشوفوها دابا، وهذا الشيء ماشي غنشوفوه انا، غيشوفوه كاع جميع المشاهدين. كتبقى ب 4199 درهم، moteur électrique، les amortisseurs، روايد اللهم بارك، بياسه professionnelle، بياسه والله حتى كتعجب صراحة. حتى ال contact عندك double contact، تقدر تعطيه تخبع واحد ولا تعطيه شي واحد عزيز عليك اللي يقدر يحتاجها. الفرانات عندك frein الاول، frein الاخر، فرانات professionnelles اللهم بارك، هربانه ما نهضروش بزاف. اللي بغاها 4199 درهم، كتوصلك كارطونه boîte fermée، بغيتي مونطيوها ونصيفطوها لك montée بحال هكا على بركة الله الخوش. اللي بغاها يتواصل معنا، كاينين 4 ديال القطع ماشي بزاف. ومرحبا بكم كيف ديما عند سمارت فون الوفاء، عاودناكم دائما الجديد ودائما ال qualité. فكما كتشوف هنا كيضرب الضوء، كيبان لذاك الشخص صاحب السيارة او الكاميو موراك راه كيبان له بان راه غادا موتور او لا بيكالا قدام. على بركة الله الخوت، المحل ديالنا كيتواجد مدينة طنجه بالضبط، ضحى مورا مرجان طريق الرباط، كنديروا la livraison في المغرب كامل. تحياتي لكم والسلام عليكم.